بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين. أبناء وبنات طلاب وطالبات الصف الثاني الثانوي، ومع الأسبوع العاشر ومع التقييمات الثلاثة للأسبوع العاشر. وتعالوا نبدأ بالتقييم الأول. ومديني أبيات شعر: أمن المنون وريبها تتوجع، والدهر ليس بمعتب من يجزع، وإذا المنية أنشبت أظفارها ألفيت كل تميمة لا تنفع. عايز نحدد من الأبيات لونا بديعيا، يعني عايز محسن. هنلاحظ هنا تتوجع ويجزع، تشابه الحرف الأخير هنا طبعا ده تصريع، يبقى تصريع بين تتوجع ويجزع. طب وإيه سر الجمال أو قيمة الفنية؟ يعطي جرسا موسيقيا، طبعا يطرب الأذن ويجذب الانتباه. الغرض الشعري لهذين البيتين: هذا الذي تعرف البطحاء وطأته، والبيت يعرفه والحل والحرم، هذا ابن خير عباد الله كلهم، هذا التقي النقي الطاهر العلم. ونلاحظ هنا طبعا المدح، الغرض الشعري المدح. طيب، ميز وسيلة الإيجاز في هذا البيت. ومديني: ما الصارم الهندي إلا كغيره إذا لم يفارقه النجاد أو الغمد، اللي هو الجراب. الصارم ده اسم من أسماء السيف، فأصلها وما السيف الصارم الهندي، يبقى حذف السيف اللي هو الموصوف وأبقى الصفة اللي هي الصارم. يبقى هنا إيجاز بإيه؟ حذف الموصوف اللي هو السيف. قال تعالى: رجال لا تلهيهم تجارة ولا بيع عن ذكر الله وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة. إيتاء الزكاة، إيتاء على وزن إيه؟ بيقول لي المصدر ده إيتاء على وزن إفعال. بيقول لي اكتب تعليق لهذه الصورة. نلاحظ طبعا الصورة للعلم المصري والأيادي المتكاتفة دي، يبقى ممكن نقول تكاتف واتحاد كل طوائف الشعب قوة لمصر. أو ممكن أقول المصريون يد واحدة. طيب، ده كده انتهينا من التقييم الأول. ننتقل للتقييم الثاني. ومديني أبيات لأبي الأسود الدؤلي: العيش لا عيش إلا ما اقتصدت، فإن تسرف وتبذر لقيت الضر والعضاء، العلم زين وتشريف لصاحبه، فاطلب هديت فنون العلم والأدب. حدد من الأبيات لونا بديعيا. هنلاحظ معايا اقتصدت، ودي معناها التوفير، عكسها تسرف، يبقى اقتصدت وتسرف، أو ممكن اقتصدت وتبذر، دول بينهما ايه؟ طباق. يبقى هو عايز مني لون بديعي، طباق. طباق بين مين؟ اقتصدت وتسرف. طب وايه قيمته الفنية؟ يبرز المعنى ويوضحه. طيب، استنتج الغرض الشعري للبيتين: أمر على الديار، وأول ما ألاقي قيس بن الملوح تبع الشاعر الغزل عفيف، قيس بن الملوح كنا حافظينه: أمر على الديار ديار ليلى، أقبل ذا الجدار وذا الجدار، وما حب الديار شغفن قلبي، ولكن حب من سكن الديار. قيس بن الملوح والمشهور بمجنون ليلى. إذن الغرض الشعري هو إيه؟ الغزل، وطبعا العفيف. ميز نوع المصدر في البيت السابق ووزنه: سر إن استطعت في الهواء رويدا لا اختيالا. اختيالا، ادي المصدر اهو، فعله اختال، يبقى مصدر ايه؟ خماسي. مصدر خماسي اللي هو اختيالا.
واغتيال على وزن افتعال، اهو وزنه افتعال. السؤال التالي مديني بيت شعر وبيقول لي بين وسيلة الإيجاز في هذا البيت. لا تنهى عن خلق وتأتي مثله، عار عليك إذا فعلت عظيم. عار هنا إعرابها خبر لمبتدأ محذوف، إذن إيجاز بحذف المبتدأ، إيجاز بحذف المبتدأ. هنا بيقول لي اكتب تعليق على الصورة. نلاحظ هنا انه يعني الطلاب قاعدين فوق الكتب كده ورفعتهم لمكانة عالية، يبقى العلم يرفع من شأن صاحبه، ده التعليق. ننتقل للتقييم التالي، وبيقول لي في أبيات برضو لأبي الأسود الدؤلي: أكرم صديق أبيك حيث لقيته، وأحب الكرامة من بدا فحباكها، لا تلقين مقالة مشهورة لا تستطيع إذا مضت إدراكها. عايزين سمة من السمات الأسلوبية للشاعر، وطبعا السمات الأسلوبية ثوابت لأي شاعر. ممكن نقول سهولة الألفاظ وضوح المعاني، أو ممكن نقول له سهولة الألفاظ وضوح المعاني. ممكن نقول له كمان نلاحظ ان هو استخدم كل اساليبه انشائيه، يبقى استخدام الاسلوب الانشائي. طيب الجزء الثاني عايز مني لون بياني، يعني عايز مني صوره. لا تلقين مقاله مشهوره لا تستطيع اذا مضت، يبقى مقاله مضت، مقاله مضت. هل المقاله ممكن تمضي او تمشي؟ صور المقاله بكائن حي يتحرك، تبقى دي كده استعاره مكنيه. يبقى أو استعارة مكنية. طب ايه هي الاستعارة المكنية؟ مقالة مضت، مقالة مضت، استعارة مكنية. صور المقالة بإيه؟ بإنسان يمضي، إنسان يتحرك، يبقى إيه سر جمالها؟ سر جمالها التشخيص. طيب بين وسيلة الإيجاز في البيت السابق: إن كنت تعلم ما تأتي وما تظهر فكن على حذر، قد ينفع الحذر. إن كنت تعلم ما تأتي، هل قال له تأتي إيه؟ وما تظهر، هل قال له تظهر إيه؟ ففي الاثنين حذف المفعول به، يبقى هنا تأتي وتظهر. طيب ففي الاثنين إيجاز بإيه؟ حذف المفعول به. هات مصدر من الفعل أقام. طبعا أقام المصدر بتاعه إقامة. طب وإقامة على وزن إيه؟ وزنه إفعل، وممكن كمان إفالة، كلاهما صحيح، ولكن إفعل هي الأقوى. الأخطل: النازلين بدار الذل إن نزلوا، وتستبيح كليب محرم الجاري. غرض الأبيات: النازلين بينزلوا بدار ذل، أول مكان ينزلوا فيه بيتذلوا، يبقى طبعا الهجاء. غرض البيت الهجاء، بيقلل من قيمتهم. عايز مني تعليق وراعي ضوابط الكتابة، ومديني صورة لشخص، الشخص ده وصل لقمة جبل أعلى من السحاب وواقف على القمة. طب ايه اللي ممكن نكتبه هنا؟ أن الوصول للقمة ليس سهلا، لكن الأصعب هو البقاء عليها. مرة ثانية: إن الوصول للقمة ليس سهلا، لكن الأصعب هو البقاء عليها. إنك تفضل على القمة هو ده الصعب. وبكده أحبابي نكون انتهينا من التقييمات الثلاثة، وفقكم الله.